لا انا مقلوبة. يلا صحة وعافيه. طب بدنا نفرجيكي مجموعة صور وبدنا جملة لكل صوره. يلا خلينا نشوف. بشرى عواد. بشرى صبية كتير أمورة، كتير لذيذة، كتير حبابة، عقلها كتير واعي. وهاي نغم. هاي نغم طفلة كتير أمورة حبابة، صحبة كتير مع حنان، وأنا كتير بحب صحبتهم. ونشوف الصورة اللي بعديها. ديما. ديما أنا قابلتها تقريبا مرة واحدة بس في حياتي كلها، يعني ما قابلتها كتير، بس من أول مرة شفتها فيها كتير كانت طيوبة، ما شاء الله عنها، يعني الله يحفظها. طب وهاي؟ أوه هاي حنون حبيبة قلبي، أختي وصاحبتي وكل إشي في حياتي، الله يخلي لي إياها يا رب. أمل. أمل هي من أعز أصدقائي، صاحبتي كتير كتير على الفيسبوك؟ أنا وياها كتير صحبات، يعني بنقعد ساعات على التليفون وإحنا نحكي، بشوفها كتير، بتشوفني كتير، بروح عندها بتيجي عندي، فالله يديم صحتي يا رب. وهاي فنونة. غنى طفلة كتير خفيفة الدم، كتير أمورة وكتير لذيذة، الله يخليها لأهلها يا رب. حتى سمعنا إنه أنت اللي بتدربيها على حركات الأغاني. كتير، أولها كنت أنا كتير أدربها. طيب وهاي؟ جونا ما يعني ما اختلطت فيها كتير، بس إنه كتير صوتها حلو ما شاء الله، كتير من الأصوات الرائعة جدا، وأمورة كتير ما شاء الله عنها. ضايل صور؟ مين هاي؟ شو رأيك في هاي؟ مين هاي؟ هاي أنا وأنا صغيرة. شو بتحكي لحالك؟ شو بحكي لحالي؟ شو بحكي لحالي؟ احكي لي أنتِ. أنتِ يعني هلا أنا باجي أحكي عن حالي، إيش بحكي؟ شو بتحكي عن حالك أنتِ؟ أحكي عن حالي؟ احكي عن حالك، عارفة عن حالك تقريبا يعني زي هيك. أنا ملاك. قصدك اللي شفناها بالصورة ملاك؟ اللي شفناها بالصورة، لا هون أنا مش ملاك، بس شفناها بالصورة ملاك.